السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو هذا جبت لكم سلعه مختلفه وسلعه متنوعه وكلشي لبس معنا، فيها سلعه ديال اللوكال وفيها سلعه لي اوريجينال. المهم تبعوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر. جبنا لكم مجموعه ديال لي زارتيكل، منهم الشورطات ديال اللبس والشورطات ديال البحر والجينات. المهم الاخوان تبرعوا معنا في هذا الفيديو وما تنساوش بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم الى عجبكم، وما تنساوش ديرونا لي لايك لهذا الفيديو. والناس اللي اول مره كيلتحقوا بنا على القناه يتابونوا عندنا في القناه. المهم الاخوان، اول ارتيكل غندوي بها الاخوان، عندنا واحد الشورت ديال اللبس موديل جديد مونطوني مليح، توب خطير. المهم انا غنقرب منكم كل شيء الاخوان باش كل شيء يدوز على عينيكم. هانتوما الاخوان شوفوا لي الطريزه، شوفوا لي الطرزه كي دايره. هادي راه طرزه ماشي طبعه ولا. نيويورك سيتي ابيركرومبي، معروفه هاد الماركه دي ابيركرومبي، خدمه جوده عاليه. البوش اللور كيف ما كتشوفوا، والتوب ديالو كيف ما شحال هادي وريتكم فوطه، يعني قطن من الداخل، ما كيحبب ما والو. هذا الالوان اللي جاكم بها الاخوان مجموعه ديال الالوان. تبرع عليا ولبس. الطايات اللي فيهم كيبداو من الميديوم حتى الاكس ال، ميديوم لارج اكس لارج، لوينات خطيره. عندكم البيستاج، لوينات دوز الصيف وشي حاجه مليحه. شوفوا البيستاج كي داير الاخوان، شي حاجه من داكروش، شي حاجه ناضيه. والخياطه بازوا لي على الخياطه كي دايره، كلشي ناضي. عندنا الكري ديالو، هانتوما الاخوان كاين الوان كثيره الاخوان، الوان كثيره ومتنوعه. فيه النوار، فيه المارو، البلون كاسي، الشيبي، هاد الوي المغلوق، كلشي كاين. هانتوما البلون كاسي ديالو. المهم راكم شو الفصاله وشو الخدمه، الحل ماشي مشكل، باش كلشي يمشي بخاطرو وكلشي يتبرع معنا. ولي طاي راه كتلقاوهم هنا لداخل، بحال هذا اكس ال. شوفوا الاكس ال قداش باش تعرفوا الفصاله راها وافيه. اكس ال اللي هي زوينه وناضيه. السيال ديالو، السيال تا هو زوين صيفي ناضي وشي حاجه مليحه. النوار ديالو الاخوان كلشي لبس معنا وكلشي تبرع، واثمنه مناسبه. شوفوا لي النوار كي داير، النوار اللي هو مليح وما كيحبب ما والو. شوفوا لي الطريزه كي دايره، شوفوا الخدمه كي دايره، القطن من الداخل. هذا هو المهم، لا باس القطن، ماشي لابس الشورط وشعله فيك العافيه. ستيلات ملاح ناضين. الاثمنه ديال هادو الاخوان كل موديل غندير لكم الاثمنه ديالو. هادو الاخوان درنا لهم 120 درهم. راه شوفوا هادو راه الاثمنه ديالهم راه اللي باغي الكاليتي، ما كنهضر معكم على الكاليتي، اللي باغي شي حاجه مليحه وتهلا في راسو وتبقى عنده، يعني يدوز بها الصيف كامل، راه ديال السلعه 120 درهم. راه كاينه سلعه راه ديال والو، راكم عارفين نتوما هادشي. المهم انا كنهضر معكم على الجوده وعلى الكاليتي. السلعه الثانيه اللي جبنا لكم العشاق ديال الجين. جينا الاخوان خدمه ديال الشركه، يعني محسوب ديال الاكسبور. هذا الجين هذا ناضي. انا ما غنوريش لكم بحال هكا، قربت لكم الكاميرا وغنوريكم التفاصيل الصغيره كامله. هانتوما الاخوان، والجميل في هذه السلعه الاخوان كتبدا من 46 حتى ل 52 الكرون طاي، وفيهم حتى البتي طاي. الطايات الصغار من 38 حتى ل 44 حتى هما كاينين، لا مارك بوس. المهم الغرض اللي عندي هما صحاب الكرون طاي اللي كيوصلوني على الكرون طاي. اما البتي طاي عندي الخير موجود الحمد لله. غنخلي لكم دابا غنمشيو نديروا واحد الدوره، غنديروا فيديو نقرب لكم الكاميرا ونكملوا لا فيديو ان شاء الله في واحد الشورطات ديال البحر اللي هما اوريجينال، وغادي نوريهم لكم حتى هما كاملين وغنشوفوه. نمشيو دابا نشوفوا هادو السريولات الخدمه ديالهم الكاليتي ديالهم، ونرجعوا ان شاء الله نشوفوا الشورطات ديال البحر. بالنسبه لهاد السروال الاخوان، هذا كما كتشوفوا خدمه ديال البلاد، ولكن
الحاجه اللي غنقول لكم الاخوان، راه راس السوق، خدمه راس السوق، ماشي ديك خدمه السوق ديال المعامل. هذا مصوب الاخوان في الشركه. شوفوا لي الفورنيتور، شوفوا لي الخدمه كامله ديال هاد السلعه هادي باش تبان لكم مزيان. انا ما نخزن عليكم حتى شي حاجه. هادو بالزوانين اللي طايلي فيهم كيبداو من 46 ناس الكرون طاي حتى ل 52، كلشي يلبس. شوفوا لي التوب بريت خطير، وفي الزرق ديالو الفصاله ريغيلار، فصاله سامبل ماشي سليم، ماشي عاوتاني البالمه العريضه، هادي ماشي بالمه عريضه. هانتوما شوفوا لي اللور ديالو، شوفوا لي الخدمه كي دايره. المهم اي حاجه غنوري لكم على هاد السروال الاخوان. الجلده اللي دايرين لي هنا، شوفوا الجلده كي دايره، الطرزه اللي دايرين لي هنا، هانتوما الاخوان شوفوا لي مزيان. شوفوا لي الجليده، الخياطه طروافي اللي كتشوفوا هنا، شوفوا الخدمه كيفاش غاده، يعني خدمه عطينا حقها وخدمه ناضيه. غادي نوريكم الزرق ديالو حتى هو باش تشوفوا الكولور ديالو. هنا راه الجيب مقسوم كيف ما كتشوفوا، الجيب مقسوم، الفصاله كما غتبان لكم دابا في السروال، توب اللي هو مليح، توب بريت، وخدمه نقيه. هذا هو اللي كاين فيهم من 46 حتى 52. وبالنسبه للطايات الصغار حتى هما راه ما نسيناهمش، راه جلنا خوتهم في الطايات الصغار. نمشي دابا نوريكم الزرق ديالو. الزرق ديالو الاخوان هو هذا كيف ما كتشوفوا، نفس خدمه نفس كاليتي، توب مليح. شوفوا لي الداخل ديالو. بالنسبه للون الاخوان، اللون ديالو الاصلي هو هذا اللي كنوريكم دابا. الزرق مغلوق شويه، الا قربت الكاميرا كيولي مفتوح، ايوا باش ما نطيحوش في الغلط. شوفوا لي هنا هذا الزيكزاك هذا، بازيو لي على هذا الزيكزاك، وهذا الزيكزاك هذه اللي كتشوفوا هنا، هذه ما كتخليش السروال يتشرق من هذا الاسباس هذا. طريزه في الجيب والطرزه. شوفوا لي بعد الخدمه ديال الداخل بعدا، شوفوا لي الخدمه اللي دايرين لي الداخل كي دايره، خدمه ناضيه. واش عجبت لكم هذه الخدمه هذه؟ راه ديال الشركه ماشي خدمه المعامل. الفورنيتور زوينين كلهم صيني، كتلقاو لا مارك. الا جينا هنا عاوتاني تلقاو لا مارك في الصدفه. شوفوا معايا مزيان، هاد التويشيات هادو راه خاصكم تركزوا عليهم، راه هما كيعطيو واحد القيمه للسروال. وبالنسبه للفصاله ديالو حتى هو من التحت فصاله زوينه، وتا هو جاكم بالفراشه. هانتوما الاخوان الفراشه ديالو، يعني خدمه زوينه نقيه ناضيه. واللور ديالو الطريزه حتى هو كيطيح زوين في اللبسه ديالو. غنوريكم لاكوب ديالو، نحطو لكم في الارض وتشوفوا لاكوب ديالو كي دايره. وبالنسبه لاكوب الاخوان، هانتوما شوفوا معايا، انا راه حطيته كامل في الارض باش تشوفوا الفصاله كي دايره، يعني فصاله زوينه وناضيه. اللور ديالو حتى هو كيفاش كيطيح، هانتوما فصاله نقيه، وتويب راه مليح، صبن ولبس. هادشي اللي تساني. المهم جاكم بهذا الكولور هذا، وجاكم بالبريد ديالو. ها البريد ديالو هو هذا. ايوا دابا نمشيو نشوفوا الشورطات اللي باقيين لينا. المهم الاخوان شفنا الشورطات ديال المونطوني طوال ديال اللبس، وريناكم هاد الكرون طاي هادو الخدمه ديالهم الكاليتي. واجي نوريكم دابا الشورطات الاوريجينال الملاح، انواع واشكال خطيره. ها كندوي معكم على الكاليتي، السلعه ديال برا، سلعه نابولي، الناس ديال الطاليان. الشورطات اللي جينا لكم اليوم خطيرين، لا مارك غنيه على التعريف. شوفوا لي لا مارك ديالها، ها لا مارك ديالها هنا، وها لا مارك ديالها هنا الاخوان. ولا طاي كتلقاو هنا، وكتلقاو في التيكيته هنا، هذا بحال دابا اكس ال، وكتلقاو كلشي ديالو هنا تيكيت. المهم الالوان ديالهم الاخوان، عندنا هاد اللوين هذا، عندنا هاد اللوين هذا، عندنا
هاد الوين هذا الوان خطيره، الوان كلهم ناضين. عندنا هاد الوين هذا، وعندنا كلشي يلبس، كلشي تبرع معنا. وواحد القضيه اللي تذكير بالنسبه للسراول ديال الجينا الاخوان، السراول راه ثمن مناسب. بالنسبه للكرون طاي كيبقاو ب 170 درهم، وبالنسبه للبتي طاي ديالهم كيبقاو غير ب 150 درهم، وشي حاجه مليحه وراكم شفتوها على عينيكم. المهم خلونا في الشورطات، شوفوا ليا وتبرعوا ليا مع راساتكم. شوفوا لي الكاليتي، كلشي هنا، كلشي كاين هنا، وكلشي هنا. بالنسبه لاطاي لا مارك والتيكيت، الجيوبه اللي دايرين لكم الاخوان جيوبه كبار وملاح، جاكم بجوج جيوبه القدام، اللور ما فيه والو، والداخل ديالو الاخوان شبكه كالسو شبكه، يعني راه الصيف ديالك هاد العام هذا. شوفوا لي الاخوان الشورت كي داير، راه ما الالوان ما غيسالوش، بزاف ديال الالوان كلهم الوان خطيره. تبرعوا لي مع راساتكم. شوفوا لي السير كي داير، السير شي حاجه مليحه. انتم الاخوان السلعه ديال نابولي سلعه طاليان الاخوان، هذه راه ماشي سلعه لوكال ولا ديك الخدمه ديال السوق. شوفوا لي الخياطه كي دايره، ولي طاي كيبداو من السمول حتى الاكس ال. العديد ديال الالوان الاخوان برعناكم وجيناكم بشورطات اللي هما ملاح وتستاهلوهم الاخوان. وان شاء الله يلاه جات السلعه ان شاء الله مي غنتري السلعه كامله وغنستفها لكم في واحد البلاصه، غنحاول ندير لكم عليها واحد الدوره كل موديل والطايات ديالو كاملين ان شاء الله باش تشوفوا اي حاجه. وبالنسبه للاخوان الاثمنه ديال هاد الشورطات هادو اختارينا لكم واحد الثمن اللي غنقول لكم مناسب، والثمن العادي ديال اي شورت كتلقاوه ديال لوكال الثمن درنا لهم 110 دراهم. هاد السلعه هادي اللي هي اوريجينال، ودابا كيف ما قلت لكم ان شاء الله في هاد يومين هادي غادي نسالي غنتريهم نقادهم، ندير لهم واحد البريزونطاسيون اللي هي زوينه كتليق بالمقام ديالكم ان شاء الله، باش كل واحد يشوف الستيلات كاملين، واللي بغى شي حاجه مرحبا به. بالنسبه لي طاي الاخوان راني عاود نذكركم كيبداو من السمول حتى الاكس ال. الخدمه راكم شفتوها، الجوده والكاليتي، السلعه ديال نابولي ديال الطاليان، توب مليح، توب جي قلب، لاسين ديالو الاخوان كيف ما كتشوفوا، لا مارك اللي غنيه على التعريف. ومرحبا بكم. ما بغيتش نطول عليكم هذا لا فيديو، جبنا لكم ثلاثه الاشكال اللي هي زوينه، واثمنه كلهم راه كيبان لي في المتناول، اثمنه مناسبه، واللي بغى شي حاجه مرحبا به. المهم الاخوان وصلنا للنهايه ديال هذا لا فيديو هذا، كان معكم عبد الواحد من قناه جاري برو. اخر الكلام واجمل ختام هو الصلاه على الحبيب عليه الصلاه والسلام. السلام عليكم.